فبيجي لنا رسائل كتير عشان نرد عليكم كلكم وناخد منكم العملات. لابد يبقى في سرعه في الرد. عشان سرعه في الرد طبعا انا عامل رساله تلقائيه، لو انا شفت العملات بتاعتك وما تمش الرد عليك تاكد ان عملاتك شعبي ملهاش اي قيمه، بتتباع بالكيلو. تمام. فانا شفت العمله بتاعتك على الواتساب وما ردتش عليك، تعرف اوتوماتيك ان العمله بتاعتك دي ملهاش اي لازمه. الناس بقى تقعد تقول لك طب يا عم رد علينا، طب رد علينا، طب ما انا اما هرد عليك الناس بتزعل. هدفنا من عدم الرد يا جماعه حاجتين. اول حاجه الوقت، لان انا لما برد على الناس ناس بتزعل وبتقعد تسال طب ليه وازاي، تفسروا ويضيعوا وقتنا. وناس تانية بتزعل وتقعد تنتقد وتقعد تقول لك لا كل الناس. انا مقدر شعور الناس، كل واحد معاه اي عمله في بيته مفكر ان هو معاه كنز وعاوز العمله دي تتباع باعلى سعر. ففي ناس كتير بيبعتوا لنا العملات وبيبقى عاوز ان انا ارد عليه اقول له العمله بتاعتك ديت ياه مفيش غيرها 2 في مصر، ولكن العمله بتاعتك بالكيلو. فبمجرد ما انا بقول له العمله بتاعتك ملهاش لازمه بيزعل، يقول لي ليه يا عم ما زيها، ما نفس الشكل، وهي مش بالشكل، هي بمواصفات معينه ونفس التاريخ ونفس الخامه ونفس كل حاجه. في مواصفات كتير للعمله عشان تبقى العمله دي بتاعتك لها سعر. ومش اي عمله كمان لها سعر، لابد ان هي تكون نادره. في عملات لها سعر وفي عملات متداوله وفي عملات نادره. يعني في ناس كتير معاها عملات عاديه بتتباع العمله ب 200 300 جنيه 150 جنيه، وبقول لهم في قلب التعليقات لو معاك عمله عاديه وموجوده ومتداوله